اهلا اهلا، عاملين ايه؟ هنعمل مع بعض النهارده فيليه بالزيت والليمون. انا جبت الصينيه بتاعتنا وقطعت فيها شرايح بطاطس رقيقه جدا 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 زي ما انتم شايفين، وشرايح ليمون بالشكل ده. لو عايز تستغني عن الخطوه دي وتحطي السمك الفيليه على طول مفيش اي مشكله خالص، لكن بصراحه بيديله طعم حلو قوي. تمام، انا رصيت الصينيه بتاعتنا بالشكل ده، وبجيب السمك الفيليه. طبعا هو بيجي كده متقطع جاهز. فانا جبت الشريحتين دول كده ونشفتهم كويس جدا، طبعا بعد ما غسلتهم كويس نشفتهم كويس جدا بمناديل، مش عايزه يبقى فيهم ميه. وباخد السمك وبحطه في الصينيه بتاعتنا. تمام، الطريقه سهله وحلوه وسريعه، مش بتاخد اي وقت خالص. اهو حطيته بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بس كده هنعمل التتبيله بتاعتنا. هنجيب الكبه ونحط فيها نص طماطمايه وفلفلايه وخمس فصوص من الثوم، وهنحط بابريكا ومعلقة من البهارات السمك ومعلقة من الكزبرة وشوية من الفلفل الأسود، وطبعا شوية من الملح طبعا حسب الاحتياج يعني. خلاص، وبحط كمان يعني عصرة 3 4 ليمونات كده. وبعدين بضربهم بالكبة بتاعتنا. يا سلام بقى لو عندك شبت أو كزبرة حطي، لكن أنا الصراحة ما كانش عندي. بيبقى حلو قوي. دي التتبيله بتاعتنا. بعد ما ضربناها انا هزودها زيت. بعد ما ضربتها بالشكل ده هزودها بقى شويه زيت، بقت معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تقدري في الخطوه دي تدوقي بقى التتبيله بتاعتك، تشوفي محتاجه ملح ولا لا. انا هدهن السمك بتاعنا من الوش ومن تحت ومن كل مكان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا سبت المعلقه لانها يعني مش مساعداني، فبايدينا كده وندهن السمك بتاعنا بالتتبيله بتاعتنا الحلوه دي. تقدري تعملي التتبيله دي وتبيتيها في التلاجة، وتقدري تعمليها قبل ما تخشي الفرن على طول. طبعا انا ما بيتهاش، انا طلعته وتبلت ودخلت الفرن على طول، حاجه سريعه يعني. دهنت السمك بتاعنا من الوش ورجعت قلبته على الظهر ودهنته برضو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام. بندخله الفرن بقى، النار بتاعتنا بتبقى نار وسط. بنحطه على شبكة من النص، النار اللي تحت بس اللي شغالة. وبشغل السمك. وبشغل طبعا، بسيبه طبعا بياخد حوالي من تلت ساعة نص ساعة. وابدا ما احس ان هو بدا ياخد سوا كده، بشغل عليه الشوايه من فوق بس 3 4 دقايق كده بياخد اللون الحلو ده. اتمنى انكم تجربوه، بجد هيعجبكم قوي، طعمه حلو قوي، بيودكم في حته تانية خالص. حطيت برضو شرايح ليمون كده على الوش قبل ما يدخل الفرن. بس كده، طبعا الزيت والليمون احنا حطيناه في الكبه. خلاص، مش بزود اي حاجه خالص ومش بغطيه. دي السمك من جوه بالشكل اللي انتوا شايفينه. بس كده مع شويه رز ابيض مع طماطم مخلله مع شويه سلطه، يعني بجد في مكان تاني خالص. ممكن تستغني عن الليمون من تحت اللي هو في ارضيه الصينيه من تحت، بس الصراحه بيدي طعم حلو قوي. بس كده، اتمنى انكم تجربوا طريقتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.